او يمشي. السلام عليكم اخاوتي، خاوتي رانا اليوم بعد الحادثة الاليمة تاع الجماعة هذو اللي توفاو لو البارح ما بين بير النعام والشعيبه. جينا نهضروا واحد الهضرة ونصيحة للشوافره كاملين، الشوافره كاملين خاوتي، على واحد les gestes راهم يديروا فيها الشوافره. وكاينين خمس ولايات، كاينين خمس ولايات راهم يعني حفظناهم في الطريق. كي تجي دور الدوبليه يحصرك ب l'accélérateur. نذكرهم الولايات ولا لا؟ ما عليناش اخويا، ما نذكرهمش، حنا كامل خاوه ما نذكروش حتى واحد. كاينه حاجة يا خاوتي لا طاح لي تشوف. درك انايا عندي كاميو، انا عندي كاميو جيت ندوبل فيه، هذا راني ندوبل فيه، راني ندوبل فيه. هذا شافني انا الكاميو باللي ثقل حدايا ولا ما تيراش ولا فوبالي ولا حاجة، ما نجمش. هذا لازمته واش يدير؟ لازمته يهز رجله ولا لا؟ اخي تعاوني ولا لا؟ لا بصح السيد هذاك اللي راه جاي مقابلك من هنا علاواه يزيد يحط رجله يبقى يسينيالي. انت كي تشوف واحد يدوبل في واحد وتحسر علاواه تسينيالي له، تاع بالك كي تسينيالي له، تسينيالي له بالضوء بال phare. Parce que ال phare هذا الشعاع تاعو كي ينطح لقدام يهز المركبة هذيك من جهة la gauche يديها la droite، هاي ما كانش منها. وعليها اخويا ما تنقصش dégradé الاخر خلاص. ولا خرج شوية، اخرج اخويا، خرج روضة، خرج زوج، تجيك في ressort، تجي في ورقة. هاكم شفتوا له البارح 420 يدوبل في الاسو، الاسو ما باش يهز رجله، ومول السيمي منين مقابلو ما حبش ينقص حتى لحقت راحوا ثلاثة من الناس ولا قدام من واحد. اخاوتي الملاحظة هذه على وجه ربي، على وجه ربي، رانا خاوه، رانا مؤمنين. الحديد هذا راه قتل الناس الكل، الحديد هذه الفوله هذه la direction هذه راه الشيطان تتعافر معاه. كي تحط يدك في الفوله راك تتعافر مع ابليس، يا يطيحك يا يطيحو. واحد الدوبل فيه ما قدرتش الدوبليه اللي راك بجنبه la droite هذاك يهز رجله، اللي مناطحك من يهز رجله. كاين الناس كي تعود تدوبل في هذا وما تنجمش عليه ولا يعود من قابلك من يسيني لك، علاه تسيني ليلو؟ افتح له الطريق، عاونو. ولا راني غلطه خاوتي؟ انا لا جمال نهضر مع زمان غادي نشوف راجل قدام مع خونا من حجيله وعلى بالو، او على بالو. والظاهرة هذه راه كاينه في خمس ولايات، خمس ولايات، خمس ولايات يديروها بكثرة. ونقولها ونعاودها، انت اخويا اخي من حجيله، والله اذا المرة اللي فاتت جماعة من حجيله لا هازين الزوبيا فولفو تونسي، اقسم بالله كان من سيدي عامر، سيدي عامر هما جايبين cortège حتى البرد ثلاث سميات تبعوا في بعضهم. كي تجي تندر دور دوبلو تلقاه قطار، قطار راح دوبلو ما تقدرش دوبلو. اي l'auto صغيرة سكوده، سكوده ما تقدرش تونجاجي تشحط ثلاثة ولا اربعة. يخلي ما l'espace، جماعة اللي ما تخليش l'espace، خلي l'espace ابن عمي في البلاد، خلي 35 متر لبرا، خلي l'espace. كاين واحد قاصب واحد راح يهز مرا راح تزيد، ولا راني غلطه خاوتي. l'espace هذاك راهو كارثة، راهو كارثة، وراه يديروا فيه صحاب اللور لدرجة ما تصورش، surtout صحاب القبار وصحاب ال gravier والرمله. عيب خاوتي ليكتو، حنا رانا كل يوم، كل يوم الموت في الطريقة دي، كل يوم الموت في الطريقة دي، كل يوم الموت في الطريقة دي، وخاصة الطريقة دي بسكره بوسعاده برنعام شعيبه طويقه. هذه نطلبوا ان شاء الله من السلطات العليا، الناس من السلطات العليا رجعونا دوبلو فوا، زوج يطلعوا زوج يهبطوا، طريق كبيرة ياسر هذه، مش حاجة سهلة خاوتي. لا لا الله محمد رسول الله. شوف ها هاي الطريقة مش حاجة سهلة هذه، والله راني قالطه خاوتي. صحيح. هيا وربي يهدينا وان شاء الله يقطع لهم، وان شاء الله الجماعة هذول اللي ماتوا ان شاء الله يا ربي يرحمهم، يا ربي يرحمهم، يا ربي يصبر والديهم وماليهم والعائلات تاعهم. هذا ما نقول، خاطر الموت الموت وحده والاسباب تختلف، ولكن كاينه حاجة رانا محصلينها حنا نقولوا راها ربي قدر الله وما شاء فعل. بصح ربي هنايا شوف واحد يدوبل في واحد يتحسر خرج له، ربي ما قالك زيد حط رجلك على l'accélérateur وسينيالي له حتى ندكوا فيه. والله راني قالطه خاوتي. والسلام عليكم. امشي وبارطاجوا لنا الفيديو هذا، الله يحفظكم اخاوتي، ليكم بال partage بال partage بال partage. السلام عليكم. حاجة والله راهو الواحد مخنوق لهنا، جماعة هذو اللي ماتوا راه ماهيش حاجة سهلة اخاوتي، راهو اللحم، راهو انسان، راهو بشر، راهو دم ولحم.